Alors, في la page, on va définir كاع les données اللي بغينا نخدمو بيهم اللي كيبداو دابور. بالنسبه اللي باغيين ينظموا شويه راسهم كيبداو بالسميه ديال لا كومباين. كاين اللي كيخليها خاويه، كاين اللي ما كيديرش لا سميه، ولكن الواحد مع الوقت فاش كيولي عنده بليزيور كومباين ما كيبقاش يلقى لو ريبيراج. فو ميو كتسمي لا كومباين ديالك مثلا سي تو سيبلي مثلا كازا تو مي كومباين كازا مثلا سي اسي. مثلا انا جو دون ان اكزومبل كل واحد ينظم راسو كيف ما بغا. سي كازا كدير مثلا سيتي اون كومبا دو نوتوريتي كدير ان او تي مثلا باش كتعرف راسك. اي ابخي كدير بحال لاج كو تو ديفيني والمسائل، كدير دي كود ديالك باش تقدر دير الغوبيراج. باش انت بغيتي دير من بعد لوكا لايك ولا بغيت دير تستعمل لي دوني تو سا تو بو روبيري الا ولاو عندك بزاف د لي كومباين، حيت ابخي تو تو بيرد. بالنسبه للترافيك كيقول لك فيسبوك هاد لو ترافيك فين باغي تديه؟ واش باغي ديه لو سيت ويب ديالك ولا باغي ديه لابليكاسيون ولا الميسنجر ولا الواتساب؟ ديك الساعه انت كدير لو شوا على حساب انت وشنو بغيتي. هاد لا بارتي ديال طاي د لودونس هادي فو فير اتونسيون فاش تكون دير السيبلاج ديالك وكتقاد في لودونس ديالك. علاش؟ حيت فاش كيكون هاد ليغوي الا كانت في لو جون سا فو دير كو لودونس ديالك الي ترو لارج، يعني ما تكونش تري افيكاس. لانك الا كنتي غضرب في 30 40 مليون 20 مليون وكنتي غتانفيستي 1 دولار 2 دولار، راه كون متيقن انك ما يوغا با فريمون لو روندو لو باغي. ولا كتكون درت بالك لا تكون في لو روج. لو روج ça veut dire que les très petite l'audience يعني واخا غادي توشي الناس ما غيكونش ان روتور اللي افيكاس. اي بيان سور كاين لو فير اللي خاصها تكون فيه ليغوي اي دو بريفيرونس تكون واقفه هنايا باش كتكون لو سيبلاج ديالك مقاد وكيكون لو روتور بيان سور مقاد. الوغ اون فوا كنديفينيو هاد المسائل هنايا اون ديسون كنمشيو هنايا لودونس ديالنا لتحت. فوالا هنا بيسكو حنا ما عندناش اون اودينس، يعني كيقول لك هنا لوبسيون واش اوتيليزي اون اودينس. حنا ما عندناش اون اودينس دونك ما غاديش نختاروها انا حيت جافي ديجا دي كومباين دونك علاش عطاني. مي بالنسبه للناس اللي ما عندهمش كومباين بيان سور il aura pas هاد لا بوسيبيليتي غيدير كريي اون اودينس غدير بيرسوناليزي. بون هنا لوبسيون ديال اكسكلور اي انكلور هادي كتقد تزيد دوطخ اوبسيون من غير لاج من غير لا بوزيسيون جيوغرافيك ومن غير بزاف د الحوايج. هادو سي دي كريتير كما تزيو بحال دي مو كلي تاع الا كنتي في لو دومين باغ اكزومبل ديال بحال ليكزومبل شفنا ديال الروبينيتري كدير دي مو كلي بحال روبينيتري سال دو بان اي تو زعما تو لي باج اللي قد يكون فيهم هاد الهضره جو فو لي سيبلي. من بعد اكسكلور جينيرالمون كنديروها بور لي جون اللي ما بغينا بحال لا كونكورونس ولا شي حد جينيرالمون بور لي زادمينستراتور دو باج اللي ما بغيناش تخرج لهم الاشهار ديالنا. ابخي كنهبطوا لو ليو. لو ليو هنا يا اما كنتي غتسيب المغرب ما بغيتيش تسيب المغرب بغيتي اون ريجون بيان بريسيس كتسد هادي وكدير انت كدير هاد لاكبا كتسدها. فوالا تو فيرم هذا اي بوي كطابي انت فين بغيتي كازا مثلا ولا غابة نيمبورت كيل ريجون في العالم كيخرجها لك فيسبوك سوا اون فيل ان فيلاج اون ريجون اللي بغيتي تو بو لو سيبل. حنا درنا هنا كازا جوست بيغ ليكزومبل شتي لا لاحظتي ليغوي ولات في الوسط لا cible elle est de 3 700 000 donc elle est à la portée داكشي علاش تقادت لك. يعني هنا la couverture j'aurai une couverture de 119 000 هنايا. je peux espérer يعني من هاد les 3 700 000 je peux espérer une couverture entre 41 000 et 119 000 mais هادشي c'est variable par rapport au budget اللي غدير. يعني هنا كنهضروا على البودجي باش تاوغمونتي هنا لا couverture. من بعد كيعطينا لاج. لاج اون ديفيني لاج هاديك الساعه كنديرو اللي بغينا على حسابنا حنا ولا سيب ديالنا ولا برودوي ديالنا وبزاف من المسائل. عندنا لو جونغ على حساب فام و ديك الساعه على حساب ثاني لو برودوي توجو سي ان برودوي ماكياج ولا شي حاجه يعني انت و لا كليونتيل ديالك باش ما تضيعش فلوس باش اوبتيميزي البودجي ديالك بوبليسيتير. الا كانت السلعه ديالك ديال العيالات فو ميو دير بوبليسيتي على العيالات اللي ما كانوش الرجاله غيشريو ولاش غتخسر فلوس على الرجاله. باغ كونطخ كاينين دي فوا اللي كيكون لو برودوي ديال العيالات وكيشريو الرجاله كوم كادو. بون سي با اون ريغل
مي غير الواحد يحاول يخدم عقلو باش اوبتيميزي الماكسيموم لو شيفر دافير. اي ابخي كتزيد هنا كدير موديفي تاني هنا سونتر دانتيري. باغ اكزومبل حنا سي اون دي بور حنا مثلا هذا تاع الروبينيتري حنا صندوق نديرو بروموتور ايموبيليي مثلا جو سيبلي تاع لي بروموتور شتي كندخلها في السونتر دانتيري يل مو سيبل ميم لي بروموتور ايموبيليي. باش تعرف ان فيسبوك لي تري بويسون. شتي كيفاش تبدلت لا سيب ديالي بلو كتدخل دي دوني بلو هو لا سيبل كتقاد وكتقاد حتى لا كوفرتور. غير الواحد ما يكثرش بزاف من هاد لي سونتر دانتيري باش كتقد تكون عندك فعاليه باش انت تدير واحد لا باز ديال المعلومات على شنو كدير عاد باش الواحد ما يفوتش تقريبا ثلاثه هنايا. حتى في اكسكلور ثاني ما تكثرش في لي اكسكلور حيد غير كما قلنا لي زادمينستراتور دو باج. يا دايوغ فيسبوك راه كيعاونك انت درتي بيج بحال هكا راه يعطيك لي شوا بيج فيسبوك. نورمالمون خصني ندير شتي ادمينستراتور باج كتختار هادو لي بروفيسيونيل اللي خفتي من لا كونكورونس اي تو بور ليكسكلور بوبليسيتي باش ما يشوفوش شنو كدير. ابخي اون ديسون كدير enregistrer la cible cette audience. انا جو vais pas l'enregistrer mais الواحد كيدير enregistrer باش كتبقى هاد لي بارامتر اللي درتي يبقاو عندك enregistré tu peux les réutiliser après كنجيو بلاسمون. جينيرالمون كاين الناس اللي غيقول لك وي هنا ما تخليهاش اوتوماتيك دير بلاسمون مانويل حيت هي سيغتان فيل اللي ما كيجيش منهم البيع كاين شي حاجه تو موديفي تو بو موديفي. انا جو تو دي لك انت اون بروميير فوا خليها بلاسمون اوتوماتيك ياك تتكون عندك واحد لو روتور دو دوني كتعرف بلوز او موان البيع منين كيجيك واش كيجيك من انستغرام ولا من فيسبوك ولا من الماركت بليس ولا من اي بلاصه. غتخليها جينيرال حيت تو نا با دانفورماسيون او ديبي يعني ما ديرهاش مانويل حتى يكون عندك ان روتور دانفورماسيون كتفيلتري وعاد باش تو بو في اون اوتر كامبان دير مانويل باش كتموديفي على حسب لو روتور اللي كان عندك. اي ابخي كنجيو مرحله لو بودجي. مرحله لو بودجي هنايا كتجي انا كليك سور لو ليان يعني جينيرالمون كتخلي كليك سور ليان حيت هنا على حسب شنو بغيتي اوبتيميزي لو بلوس واش تفاعل واش كوفرتور اي تو سا مي بون جينيرالمون كتخليها كليك سور لو ليان. هنا كونترول دو كو هنا دي فوا سي فاكولتاتيف ils ont raison c'est même pas la peine تصدع راسك معاها لان ما عندها حتى شي فائده. هنا بالنسبه للبودجي كتفيكسي حنا غنقولوا عندك لو شوا انتر بودجي كوتيديان اي جلوبال. كنجيو حنا غنقولوا مثلا حنا غنديروه كوتيديان غنقول انا بغيت نخسر 10 دولار باغ جور 10 دولار باغ جور. هنا ديفوزي فوتر انسامبل دو بوبليسيتي اون كونتينيو ا بارتير دوجوردي يعني هادي الناس اللي عندهم دي بودجي كبار واللي كيخدموا ديما وكيخليو ديما فيسبوك مطلق سي كو كيخليها مطلوقه كيطلق اون كومباين وكيبقى مع الوقت كيموديفي كيكوبي بحال قلتي يفي اون كوبي كيحد بحال دابا كيشد لا كومباين كيحيد هذوك لي زادس اللي ما جابوش الفلوس كيخليها المزيانين كيدير لهم كيكوبيهم كيعاود يسكاليهم كيعاود يدير لهم اللوكال ما علينا كيبقى خدام بهم كيخلي لا كومباين خدامه ميم القديمه خدامه. حنا بالنسبه للمبتدئين ما يديروش باش ما تكونش عندك سوربريز حيت دي فوا لي شيفر كيفلومبيو وتقد تفاجئ بشي ثمن خيالي. فو ميو كدير لو بودجي ديالك ديال 10 دولار ولا 5 دولار ولا حسب ما بغيتي كدير ديفينيسي اون دات كتدخل مثلا انا غنديرها مثلا نقولوا سور 3 جور تبدا لو 18 6 وتكمل لو 21 6 مثلا بور 3 جور كنفاليديوها يعني j'ai 3 jours je vais payer 10 dollars par jour. لو نومبر ديال لي 3 جور كيعطيني 30 دولار ولا انفيرس تقد تحط هنا 30 دولار اي ابخي كتدخل الايام هادشي لا جينيرال سي لا ميم شوز. اي ابخي اون فوا كتفاليدي البودجي ديالك كتجي هنا كدير كونتينيو. الوغ فاش كنكليكو كتبان لينا لا باج ايدونتيتي كنشوفو كيف ما لاحظنا لا باج كي كريا د لا بوب لو كونت انستغرام اللي كتكون ديجا ليتي معاه. عندك هنا كري اون بوبليكاسيون بالنسبه للناس كي فون كري اون نوفيل بوب وهو لو كا ديالنا. وهنا اون بوبليكاسيون اكزيستونت بالنسبه للناس اللي ديجا عندهم اشهار مصايبينو وبغاو يعاودوا يستعملوه. وهادي اون ماكيت هادي لا ماكيت كتكون ديال بحال قلتي الكرياتور ستوديو ديال فيسبوك باش كتصايبي اشهار حيت فيسبوك دار واحد لوبسيون جديده كي مانيفيك انك تو بو فير اون فيديو تكريا في فيسبوك. ما نوريكم هاد لو ديتاي من بعد.
الوغ لا حنا كما قلنا عندك 3 شوا، يا اما كدير ايماج ولا فيديو، ولا كدير كاروسيل سيتادير 3 فوتو ديال ان برودوي اللي كدير فيه لي فوتو وكدير بحال سلايد شو كيبقى يديفيلي. وعندك لا كوليكسيون ديالك بحال عندك واحد لا كوليكسيون كبيره اللي باغي دير لها اشهار. حنا اختارينا فيديو، غادي نهبطو شويه لتحت وغنجيو هنايا باش نختارو نامبورتيو لا فيديو ولا ليماج اللي باغي نخدمو بها. مي افون هذيك القضيه اللي قلت لكم ديال كري اون فيديو كنتكليكي عليها، غير نوريكم كومونسي افخر الواحد يقدر يدخل وهو يكتشف. باش كدير كري فيديو كيعطيك لوبسيون انك تزيد 6 تصاور باش هو كيدير اون كومبوزيسيون تاع واحد لا فيديو افيك ان سون اي تو بلي دروا مسائل مانيفيك ا ديكوفرير. الواحد يدخل ويتصفحها، راه سي تري بروفيسيونيل والناس كيديروا بها المبيعات. هادي هاد الناحيه. باش نبقاو حنا في ليكزامبل ديالنا غنرجعو لا فيديو اللي باغي نتيليشارجيو. فوالا اون فوا كنجيو هنايا كنديرو تيليشارجي لا فيديو. عندي واحد لا فيديو كنت استعملتها لواحد السيت، غنديرو بها غير لو تيست غير باش تشوفو كومون في. لا فيديو جينيرالمون خاص يكون فيها ما تكونش فيه حتى 15 سكوند باش تقد دوزلك في كاع لي فيلم. بحال هادي انا كانت فيها بلوس كو، كانت فيها شي 23 سكوند، وإلا خرج هاد لو بتي هاد تريونغل جو. مي سينون 15 سكوند سي باش يلاه تكون لا بوبليسيتي افيكاس. كنكليكيو عليها وكنديرو كونتينيوي. مي فاش كنقول 15 سكوند سي جوست سور سيغتان فيلم، مي سينون في الاسبريم راه كدوز. اون فوا كتفاليدي الى امبورت لا فيديو. كيف ما لاحظتوا باننا دايرينها في 11 بلاسمون، حيت درنا في الاول انها تكون اوتوماتيك ما اختاريش مانيوال. كيعطيك بلوز او موان هنايا لي ريكومونداسيون الا بغيتي على حساب، كيقول لك لا فيديو تكون فيها ريكوموندي 15 سكوند على حساب لا فورما ديال لي زيماج اي تو. هادشي راه يمكن لك تقراه. ابخي هنا باش تموديفي بلاسمون حنا قلنا غنخليه اوتوماتيك، دونك اون فا با موديفيي. لتحت كيعطيك هنايا ان ابيرسو ديال لا فيديو كيفاش دايره. وهنا هادو كاملين سي لي فيل اللي غدوز فيهم لا فيديو. ابخي يمكن لك تدخل في كل حاجه وتشوف لا فيديو ديالك كيفاش غتبان. هادو لي 11 فيل اللي غدوز فيهم لا بوبليسيتي اللي خليناها حنا اوتوماتيك. ابخي كتجي هنا كدير التكست ديالك. هاد لو تكست يمكن لك تستعمل دي زيموتيكون دي زاشتاغ دي الناس كيستعملوا كيزوقوا فيهم. كدير دي تكست اللي يكونوا مزيانين افيك دي زاكروش مزيانين باش تاتيري الناس يشريو. انا جو ميتر نيمبورت كوا غير بور ليكزامبل، غير باش يبان لك ليكزامبل. التكست نورمالمون غادي يبان هنا. سا برون بو غيجي هنا لو تكست غيبان. من بعد كنجيو كنديرو ان تيتر. لو تيتر تا هو خصو يكون فريمون ان تيتر زعما اتراكتيف كما كنقولو. خصو يكون فريمون اللي غادي اتيري الناس باش يشريو. كدير ان تيتر اللي مزيان حتى هو. لا لاحظتوش تيبان هذيك الكتابه اللي درت هنا هذيك الساعه راه تو ديفلوبي. بيان سور غتاخد وقتك باش دير ان بون تكست افيك ان بون تيتر، لان هادشي ماشي ديال اللعب. انا كندير ليكزامبل بزربه باش ما نتعطلوش في الفيديو. لا ديسكريبسيون بيان سور الا كان عندك شي حاجه شويه تكنيك بغيتي تشرحها بلوس. من بعد كتجي هنا كتشوازي واش بغيتي دير لو بوطون يمشيو لو سيت ويب ولا ان ايفينمون. كون جو دي ايفينمون فيسبوك يعني شي اوفرتور ولا شي حاجه كدير ان ايفينمون. راه كاين واحد في لاباج عندك كومون كريي دي ايفينمون، راه يمكن لك تشوفها في لاباج. ابخي هنا بور فير فيت غندير ليه نيمبورت كيل سيت. انا غندير ليه واحد لو سيت جوست باش بور باسي ا لوتر ايتاب باش ما يبلوكيش لينا. الوغ اون فوا كنلصقو هداك اون كول هداك لو سيت ديالنا كنهبطو لتحت وكنمشيو لو بوطون اون سافوار بلوس. هاد لو بوطون هنا كول تو اكشن، يعني شنو بغيتي الناس يديروا، اللي هو هاد لو بوطون اللي كيبان في الاشهار. كنكليكيو عليه اي سا ديبون د لا كومباج ديالك كيف ما قلنا وشنو بغيتي منها. عندك بوستولي مانتون بالنسبه للناس اللي كيبغيو يديروا لومبوش، عندك بالنسبه ريزيرفي سي سي دو زوتيل، ولا عندك شي سلعه عندك فيها ستوك ليميتي بغيتي الناس يريزيرفيوها نو كونتاكتي. كاع لي زوبسيون يمكن لك ديرها في هاد لو بوطون. اون فوا كتفاليدي انت شنو بغيتي دير، حنا غنخليوها اون سافا بلوس. يمكن لك تموديفي ميم لي كولور ديال لو فون. ابخي كنهبطو كاينين لي لونغ. لي لونغ بالنسبه لي لونغ
راه على حسب انت ولو مارشي اللي كتوجه ليه، واش انغلوفون فرانكوفون ولا مع المغرب ولا الدول العربيه. هذاك راه حاجه سهله كيمكن لك تمودي فيها سوغ اجوتي لي لونغ. كنجيو هنايا كنلقاو البيكسل فيسبوك كيف ما قلت لكم غنديروا عليه بوحدو اون فيديو، هذا بوحدو ديتاي سي بور اجوتي البيكسل. كدير هنا كونفيغوراسيون كتزيد البيكسل ديال السيت ديالك باش فيسبوك يلاناليز لي فيزيت ديال السيت ديالك وكيقد يجيب لك حسن. فاش كدير اون كومباج بلوستير كيحاول يسو باز على لي فيزيت ديال لو سيت ويجيب لك دي جون اللي كيشبهوا ليه و تو ميتريز ميو لي فيزيت ديالك. هنا لابس ايفنت لا ميم شوز سي بور دي ابليكاسيون. ايفينمون اور لين هذا بور دي زوفيرتور ولا عندك بون تستعمل اي حاجه. جينيرالمون الناس كيستعملوا بور دي زوفيرتور ولا دي ايفينمون اور لين اللي با تو كونفي لي جون فيغ ان اون بوتيك ولا ان ماغازان. اون فوا كتكمل هاد لي كونفيغوراسيون كدير كونتينيوي. جينيرالمون في هاد اون فوا كدير كونتينيوي بالنسبه للناس اللي كي نون جامي في دو كومباين ولا ما عندهمش ان كونت فيسبوك ولا ما ديجا ما مدخلينش الفيزا ديالهم ولا المسائل، ما كيعطيهش بحال هكا. حيت انا ديجا جي ان كونت يعني اوتوماتيكمون الى ديكلونشي ما كومباين. يعني انا غنجي هنا جو في لا ديزاكتيفي باش نيفيتي انها تبدا. افون دو فوز اكسبليكي نتوما شنو غيبان لكم. الوغ جو ديزاكتيف لا كومباين فوالا. الوغ بالنسبه للناس اللي عندهم فاش كتكليكي كونتينيوي كيعطيك واحد لا بواط دو ديالوج كتخرج فيها الكارت فيزا ديالك. كتدخل السميه ديالك، كتدخل النمره ديال الكارت فيزا، لو كود ا 3 شيفر ولا 4 شيفر على حساب لا ناتور دو لا كارت ديالك. كتسيزا كتفاليدا. اون فوا كدوز لا فاليداسيون كيقول لك لو بايمون ا ايتي اكسبتي. بيان سور خاص تكون لو كونت ديالك بروفيزيوني يعني ضروري. كيقول لك لو بايمون الي اكسبتي. كيقول لك راه فوتر كومباني الي اون اتونت دابروباسيون. كيتسنى على حساب، تقد تسنى نص ساعه، تقد تسنى ساعه، تقد تسنى ساعتين، تقد تسنى 24 ساعه، 48 ساعه. انا بيرسونالمون ما عمري ما تسنيت اكثر من ساعتين. وكاين الناس اللي كيقول لك كيتسنى اكثر. كل واحد على حسب لا بوبليسيتي اللي درتي ولا فيديو كيفاش مصايبها وبزاف د الحالات. اون فوا كتاكسبت لا بوب كتجيك اون نوتيفيكاسيون في لاباج كوم كوا لا بوب راها بدات وكتبدا ديك الساعه تبعها في الجيستيونير دو بوبليسيتي نهار بنهار. كتشوف بلوز او موان تطورات وكتاناليزي وكدير سكالينغ. هاد لا فيديو سيتي جوست اون فيديو بازيك باش نعطيكم كيفاش دير اون كومباين بازيك. ابخي غناخد ان كا ريال ان شاء الله وغنصايبو لكم وغنحاولوا اناليزيو، نحاولوا نشوفوا لي كولون، نشوفوا لي زانديكاتور اللي خصنا نديروا بالنا منهم، نشوفوا لي شيفر اللي خصنا نتبعوا باش تبقى اوبتيميزي ونوريو كيفاش نديروا سكالينغ، كيفاش كنديروا لي كومباين اي اون فا نفهموا شنو هو السي تي ار، شنو هو كليك بارمي، شنو هي الكونفيرس. بون هاد المسائل كاملين ان شاء الله غنديرهم في لا بروشين فورماسيون. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا في هاد لا فورماسيون هادو. الا كنتو استفدتوا كنتمنى انكم ديروا جيم، اللي ماشي ابوني تابونا وبارطاجيو وميعادنا ان شاء الله لا بروشين فورماسيون. و جو vous souhaite une excellente journée et à la prochaine. Merci beaucoup.